يا صباح الفل، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وفي اتم صحة وحال. زي ما قلنا الفيديو اللي فات هنبدأ مع بعض وصفات السي فود اللي احنا ما عملناهاش كتير مع بعض في القناة، ولازم بقى نديها حقها. الفيديو اللي فات عملت معاكم شوربة سي فود خطيرة، بجد لازم تشوفوا الفيديو وتجربوها، من احلى شوربات الجمبري اللي هتجربوها. النهارده رجعت لكم بباقي سلسله وصفات السي فود. هنعمل مع بعض احلى سمك سنجاري مظبوط، وكمان مع سلطه الطحينه وشويه بتنجان مخلل مشطشط حكايه. بس قبل ما ابدا معاكم فيديو النهارده، لو انتوا اول مره تشوفوني انا فاتن عوض، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. يلا بينا نبدا مع بعض. اول حاجه هحتاج عندي هنا، انا هعمل النهارده السمك السنجاري بالسمك المكريل. عندي سمك مكريل مغسول ومتنضف بالشكل ده ومفتوح سنجاري. عندي كمان حبة من البصل متقطعة مكعبات، جزراية متقطعة مكعبات، عندي حبة من الطماطم، كزبرة وبقدونس متقطعين صغير، فلفل أخضر وأحمر مكعبات، وعصير ليمون، وعندي كمان توم مفروم، كزبرة ناشفة، كمون، فلفل أسود، وكمان بابريكا. هي دي كل المقادير اللي هنستخدمها مع بعض في الوصفة بتاعتنا النهاردة. تقدروا تستخدموا السمك البوري، طبعا هو السمك السنجاري مشهور اكتر بالسمك البوري، بس جربوه بالماكريل بجد هتعشقوه جدا، طعمه مختلف والتتبيلة معاه كمان تحفة. يلا بينا نجهز التتبيلة مع بعض ونعمل السمك بتاعنا، واوريكم بقى كل الحاجات اللي بتتقدم معاه وازاي تطلعوا شوية سمك سنجاري ما حصلش. اول حاجه هنجيب الكبه وهنبدا نعمل فيها التتبيله. المقادير اللي مستخدمها النهارده على قد السمكتين اللي انتوا شفتوهم معايا. هستخدم اول حاجه عندي حبه من البصل متوسطه كده مقطعاها مكعبات، وعندي كمان جزرايه برضو متوسطه متقطعه مكعبات بالشكل ده. حبه صغيره من الطماطم عشانها مش عايزه يكون فيها صوص كتير او تكون طريه كمان الخلطه بتاعتي. نزلت بفلفل احمر واخضر، تقدروا تزودوا فلفل حامي لو انتوا حابين انها تكون حاميه شويه وسبايسي. الكزبره عليهم وكمان البقدونس تقريبا نص كوبايه. وعندي بعد كده كمان التوابل، الثوم المفروم والفلفل الاسود، البابريكا والكزبره والكمون، معلقه صغيره كده مليانه من كل حاجه. وهنزل عليهم بعصير ليمونه كبيره، يعني معلقتين كبار كده من عصير الليمون. واخر حاجة هضيف معلقة مليانة من الملح عشان تظبط طعم الخلطة والملح بتاعي يكون مظبوط. هي دي كل مقادير التتبيلة بتاعتنا. هخلطهم مع بعض، هفرمهم فرم ناعم في الكبة لحد ما يوصلوا معايا بالشكل ده. هو ده شكل الخلطة بتاعة السمك السنجاري المظبوطة. اخر حاجة هنزل عليها بتلات اربع معالق من الزيت عشان الخلطة بتاعتي تكون بتلمع، وكمان ما تتحرقش على وش السمك في الفرن، ويكون كمان شكلها حلو وطعمها حلو. هجيب ورقة فويل وهطبقها نصين بالشكل ده. حطيت معلقتين كبار من الخلطة في الأرضية، وهحط عليهم السمكة علشان السمكة ما تلزقش، وفي نفس الوقت يدوها كمان طعم حلو. هنبدأ بعد كده هناخد من الخلطة بتاعتنا دي وهنفردها على وش السمكة، على سطح السمكة كله نغطيه، عشان أضمن إن كل جزء من السمكة اتشرب بالتتبيلة كويس جدا، وكمان أخد طعم حلو. والخلطة دي بعد ما تستوي كمان بتبقى تحفة. زي ما قلت لكم نفس الخلطة نقدر تستعملوها مع السمك البوري أو كمان مع السمك البلطي بنفس التتبيلة، هيطلع معاكم بجد تحفة. فردنا الخلطة على الوش بالشكل ده. هجيب بعد كده هبدأ هقفل الأطراف بتاعة الورق الفويل حوالين حروف السمكة بالشكل ده، عشان يديكم شكل كده المركب زي ما بتشوفوه، زي ما بيتقدم في المطاعم، بنفس الفكرة في الورق الفويل. هقفل الأطراف كويس جدا بالشكل ده علشان نبدأ بعد كده نحطهم في الفرن على التسوية. آخر حاجة على الوش بس هضيف كده شريحتين من الليمون عشان التقديم، وكمان يدوني شكل حلو. كده السمكة بتاعتنا بقت جاهزة. هنعمل التانية بنفس الطريقة وهحطهم في صينية بالشكل ده. هدخلهم فرن سخن على الشبكة. هياخد معاكم تقريبا نص ساعة لحد ما الخلطة تستوي وتاخد اللون الحلو والسمك كمان يستوي، وبعد كده هتكون جاهزة. أثناء ما السمك بتاعي بيستوي في الفرن، تعالوا نجهز الحاجات بقى اللي هتظبط أكلة السي فود بتاعتنا.
طبعا ما ينفعش أكلة السمك تكمل خالص من غير سلطة الطحينة. هنعملها النهاردة بطريقة سهلة جدا وبسيطة. نزلت أول حاجة بتلات أربع معالق كده مقدار ربع كوباية من الطحينة الخام، عليهم هنزل برشة من الكمون ورشة من الكزبرة ورشة من الملح. عليهم كمان هزود عصير نص ليمونة، تقدروا تزودوا كمان معلقة كبيرة من الخل، بس الليمون بيكون طعمه أخف وكمان بيخلي لون الطحينة يكون فاتح. هقلبهم الأول كده مع بعض، هتلاقوا القوام هتقل في البداية. عندي بعد كده مية فترة عادي جدا، مش مية دافية ولا أي حاجة، مية عادية. هبدأ هزودها بالتدريج للطحينة لحد ما توصلوا للقوام اللي انتوا عايزينه. اهم حاجة بس نزود المية بالتدريج عشان ما تبقاش خفيفة معاكم بزيادة، واقدر اتحكم في القوام بتاعها. تقدروا تزودوا معلقة كبيرة من الزبادي او الثوم المفروم، بس انا بالنسبة لي بحبها كده تكون بسيطة جدا ما فيهاش اي اضافات لحد ما اوصل للقوام ده واللون ده. وكده سلطة الطحينة بتاعتنا بقت جاهزة. تعالوا بقى نعمل تاني حاجة معانا النهاردة، وهي طبق بتنجان مخلل مشطشط. ما حصلش هيظبط لكم الأكلة دي على الآخر. ندخل الطحينة التلاجة ويلا نعمل طبق البتنجان المخلل. عشان اعمل شوية البتنجان المخلل المشطشطين، عندي هنا من الخلطة اللي انا عملتها للسمك خلطة الحشو، خدت معلقتين كبار بالشكل ده في طبق، نزلت عليهم بمعلقة صغيرة مليانة من هريسة الفلفل الأحمر الحامي، وهتلاقوا طريقتها موجودة على القناة. نزلت بمعلقتين كبار كده من الخل، وهظبط الملح، وهقلب الخلطة دي مع بعض كويس جدا. في نفس التوقيت بكون مجهزة مكعبات من البتنجان المقلي، بنقطعه مكعبات صغيرة أو تقدروا تقطعوه كمان شرايح. هنزل بمكعبات البتنجان على الخلطة وهقلبهم مع بعض كويس جدا، وبعد كده هتدخلوهم التلاجة. مش يعني طبق البتنجان ده حقيقي هيظبط لكم الأكلة جدا، مشطشط ومظبوط، أكلة السمك ما بتكملش حقيقي من غيره. كمان لو جنب شوية بصارة ولا عدس خطير. هنغرف طبق البتنجان وهندخله التلاجة يسقع كده مع سلطة الطحينة. السمك بتاعنا بقى جاهز، تعالوا نخرجه ونقدم كل حاجة عملناها مع بعض. سمكتنا القمر خرجت من الفرن، والريحة تجنن والشكل يجنن والطعم طبعا مش هقدر اوصف لكم على جماله عامل ازاي. خلاص كده السمك بتاعنا جاهز. هنخرج الطحينة والبتنجان المخلل. شوربة الجمبري لازم تروحوا تتفرجوا على الفيديو وتشوفوها. هعمل لكم فيديو مخصوص لأكتر أكتر وصفات الرز اللي بتتقدم، رز الصيادية جنب السمك، في فيديو لوحده طبعا. اتمنى الفيديو بتاعنا النهارده يكون عجبكم وتجربوا كل الوصفات. اشوفكم على خير الفيديو الجاي والوصفة الجاية. كالعادة كنت معاكم فاتن عوض، السلام عليكم.